أنتم والمتألق والمبدع علي البديري، فحيوه ببركة محمد وآل محمد. أسوي بروحي في الشغلات، أحب الما يحب روحي. أسوي بروحي في الشغلات، أحب الما يحب روحي، وأعوف حسين ما زوره، وأقول حسين وسط البيت هذا التارس الصورة. أسوي بروحي في الشغلات، أحب الما يحب روحي، الما يحب روحي، وعوف حسين ما زوره، أقول حسين وسط البيت هذا التارس الصورة. اعذرني أبو السجاد، عليك إبداع ترقي، اللي يحب إنسان من بعيد حالاته بكل شهر جاية. عباس أنا توسلت بالماي، قلت لأرجوك مربينا إذا يسمع ترى العباس يذبح جرفك وطينه. عباس من قد ما جبت للخيمة بيدك ماي، قالوا عن نهر شيعي. عباس من قد ما جبت للخيمة بيدك ماي، قالوا عن نهر شيعي، من قد ما كنت عالجرف رايح راد، وانا اكتب قصيدة عليك نقعد حتى صابيعي. عباس شوف السماء، عباس ذاك انت، عباس شوف السماء، عباس ذاك انت، عباس شوف الصدر، عباس هذا انت. عباس قالوا طحت، قلت لهم تبدي. عباس قالوا سبع، قلت لهم انا اخته. عباس قالوا متت، يلا انا لاحقت يا ابو فاضل، انت يا ثالث نهر اسم الوفاء. لكن التاريخ فاشل، لم يجد حبرا كافيا لكي يضعك بين دجلة والفرات. انت مو جدك محمد بس خذ الدور الكفيل، انت لو جدك محمد كان عندك طف جديد. يا ابو فاضل سولفت ناس منهن عالفرات، الهسه شايخ كان بير، انت سويت فرات. يا ابو فاضل والله لو مطيها ماي، الهسه موجوده رقيه. يا ابو فاضل والله لو مطيها ماي، الهسه موجوده رقيه رقيه رقيه. شفتك بالحلم تبكين، شفتك بالحلم تحكين وتأشرين على العباس. شوفنا على عرفه كبير حتى نعيش مثل الماي، شوفنا على عرفك ناس تستوعب حكي القران للتفسير، مو فوق الرمح ينشال. رقيه سلام الله على خيوط البقت من ثوبك المحروق. إلهي خلقت حسين للمظلوم، وخلقنا حسين للحلفان. إلهي برحمتك شي يصير لو خالق رقية وليد. تعطش تنضرب تنقاد، ولا أسمع تراك الصيحة ريد إذني. هاي جفوف رقية سلام الله على خيوط البقت من ثوبك المحروق. إلهي برحمتك شي يصير لو خالق رقية وليد. تعطش تنضرب تنقاد، ولا أسمع تراك الصيحة ريد إذني. هاي جفوف دفعت باب ما دق الرسول بغيظ. رقية أهل صورهم تارس الحيطان، بس انتي علقنا بمكان الصورة ترتيل. رقية من أشوف أطفالنا يلعبون، أقل لهم رقية بقدكم وصلي. رقية الطف رواية تبتدي من ألام الناصر ينصرنا، أو تنتهي
بالشباب الحلوة هاي الجمعت مصرف تعبها وأسست موكب ثواب بالسياسي الباع شعبه وبسط بدم الشباب بالعجوز الماتهم قابل ولدها وما لقت للدم جواب بالمراهق العاف محبوبة حياته وصاحب بقاع الحشد حفن التراب. بعدسة المصور زهير العطواني وعلي العطواني. كل الحب والتقدير راح اصير اني من اهل بغداد واعتبر روحي واحد من اهالي بغداد وارحب بالشاعر الكبير على العيساوي وحياك الله ابو حسين تاج راسه. شكو بريسم يا حسين يا حسين انت انسان انت انسان من قابيل طق هابيل صحتش دعوه ما تسوى دنيا وبيها قاع وماي ليش نحبها مو حلوه انت انسان من كان البريد اسهام انت انسان من هاي الارض كانت رمل بالغيم انت انسان من كان الخليفه يشوف واد فقره بس ينام يا حسين العتب مطلوب ما خليتني بحرب الطفوف وياك حذوه خيل ما خليتني اخذ دور اجمع لك حطب لو صار وقت الليل مبارك لو ظفر لو خيط لو شعره بجلد ميمونه كذب سيدي توازيت اذا وياك بالطف يعني اموت وياك يعني بقبره ظلا ماكو مشايه لا اصلا ردت اموت وقلت ما اموت جي ناذر عليك بكل سنه قرايه او شكو بريسم حسد عباس كان اترف بشر موجود من تعبر حمامه يدور ويدنق حرام يقول عرض الطير كسر اقلام يكتبون برز عباس ظل يقطع جثث والروس بحيث الدم وصل الاول سمن بين كذابين والعباس كذابين بالطف من برز مجبور شافع للنهر بسمار راح يطمه لالحسين يشرب ماي ويشوفه ترى العباس بن وادم تسمى الضيف راعي البيت كان صغير ما يلعب مثل الصغار كان يروح ويدور شكم مي على ظهر القاع يكتب عجر وزينب زينب خشن عباس حد السيف بجفوفه من صلى الظهر بالجيش شافه وراسه بالكوفه ولا كن السما بقدك ولا كنك ترست القاع يم زينب اشوفك ماي اي عباس هن هوائي مضمومات اخاف احجي لك وتختار كوني يصير اخذ اذني وانا احجي لك وتسمع حلفه وبيك من باقو حلفه وبيك من باقه ولا كنك امس بالطف نزحت جفوفك الترفات اي عباس هو حسين غير هواي يم الله ايش كثر موجود يم الفقره خبزه وماي هو حسين غير هواي غير هواي يم الله ايش كثر موجود يم الفقره خبزه وماي بس هو العطش بالذات يب الشفة كان الصوت من يطلع قمر مو صوت رسالة رسالة من النحر للسير قال له اكتب حلم زينب فوق القاع لا تنداس فوق الماي لو عباس عند طلابه ويا الماي اكتب عن نحر يا سيف اخوك حسين يا زينب يتباهى بشرف ناقة إذا فد يوم من يم الخيم مرت وإذا عباس طول بالسفر معذور عوف النهر بالقاع هو وحليبه الماي يجيب حسين شو الظن يجيبه